السلام عليكم، اللهم صل على الحبيب المصطفى. معكم اخوكم سامي محيوس. لار كما نقولوا توحشت انا باش ندير هاد les vidéos، توحشت déjà هكذا نقابلكم فيديو هكذا face à face كيما موالف نطلقو، mais غالب كيما نقول لك الظروف قاهرة هكذا. Bon، درت هذا الفيديو درت باش نتكلم على واحد الامور برك، ان شاء الله تبعوا من الاول للاخر. هذا ما كان بالك يكون شوية طويل هكذا، mais تمنياتي تتبعوه وتبارطاجيوه ال maximum. Bon، كيما تعرفوا انا داير 5 opérations على انني discale L5 L5 S1 وعندي L4 L5. Bon، تحتاني درت une cage، تما درت des broches في ظهري كدا مع les tiges كدا حدايد كدا، عادي normal كدا درتهم. علاش راني نحكي هكذا؟ حكيت مسبقا على الحالة تاعي parce que حندخل لكم في واحد الموضوع، ان شاء الله تفهموني تبعوني برك. كيما قلت هكذا درت 5 عمليات في الجزائر، ما نجحوش، الله غالب، كتبت لي من عند ربي والحمد لله على كل حال. ويحكمني كيما نقول لك ألم عظيم، كيما نقول لك واحد السطر يحكمني، لا اله الا الله محمد رسول الله، والحمد لله، الحمد لله ابتلاء من عند ربي، الحمد لله. انا خير مشي ناس رانا خير ما ربي راه مبتلي الناس، كاين اللي مقطع رجلو مسكين، كاين اللي يدو، كاين اللي راه بال cancer هكذا، حنا رانا خير منهم الحمد لله على كل حال. حنا واش عطانا ربي نقولوا الحمد لله. على بالكم كاع واش جزت مليحة، واش جزت كدا، واش هادي كاع ابتلاءات من عند ربي الحمد لله. Bon، الناس كاين اللي تشفى هذيك بينها وبين مولاها، ما عنديش problème كاع معاهم، تشفى فيا من الغدوة والله ما عندي حتى problème هكذا. كاين الناس متضامنة معايا. ندخلكم في الموضوع. خونا معاد دار مبادرة parce que انا حبيت نوبيري لهي في فرنسا، cinq opérations في الجزائر بزاف، وكان اللي يقول لي روح في بروفيسور فلاني بروفيسور فلاني. يا وانا ال médecin اللي اوبيراني نهار حكمو اناني في رقبتو راح لفرنسا opéra. نعطيكم مثال برك، جميع هادو les médecins كاع فاميلتهم la plupart، ماشي كاع، ما باش ما نعموش كدا، هم يوبيريو ليه parce que ليها معدات كدا، سبيطارات، même كاين دكاترة، كاين مختصين بزاف هاربين علينا في الاطار الصحي هاربين. واحد يهضر la vérité. دوك انا حبيت نوبيري ليه، الناس راهي تبروبوزي لي لهنا. خويا العزيز، هادي حياتي، حياتي انا، ماشي حياتك انت باش تبروبوزي تقول لا ما درتش عند فلان عند فلان، هادي حياتي انا. وما قلتلكش ديرها لي، ما قلتلكش ديرها لي. هذه الحاجة الاولى. اذا خويا معاد و l'équipe، خويا حسن، الاخرين كدا كاع حبوا يديروا هذه التضامن، هذه اللي حبوا يديروها، انا كنت معارضها، ما كنتش حابها، ما لا غالب، عندي عزة نفس، غالب ما كنتش حابها. هما شغل كيما نقول لك سيفوها عليا، سيفوها عليا، كتر خيرهم، وما على بالي يحبوني، يحبوا لي غير الخير كدا. انا علاش كنت معارضها؟ Parce que نعرف انا la plupart تاع الشعب الجزائري يقول لك تونس بيهم ما تكلش عليه هكذا. انا درت فيديوهات علمت الناس، علمت واسمو، علمت امور، مانيش نمن، راني ندخل لكم في الموضوع. علمت هادي، وريت لكم خبايا تاع التزاوج، وريت لكم الخبايا تاع هذا ال milieu تاع الهوات، وعطيتها لكم من قلبي. ما كنتش نستنى انا سما تاع تعطوني حاجة ولا تضمنوا معايا. كي عطيت لكم انا les vidéos ما كنتش نستنى في حتى حاجة، ما تخلصونيش عليهم كدا، انا مانيش demandé، انا تدعوا لي برك، هذا ما كان. خونا معاد كتر خيرو دار مبادرة كدا، قال لكم عاونوا خونا سامي محيوس. شفتها، كنت نشوف كاع في الصفحات اللي تبارطاجي، نشوف في الصفحات اللي كانت متضامنه معايا، كتر خيركم العباد اللي كانوا متضامنين معايا. شفت معظم التعليقات، كتر خيركم بارك الله فيكم. شفت تعليقات سلبية هكذا، نقول لهم يا خويا ما انا ما ندعيش عليهم، نقول لهم بينكم بين مولاكم، هكذا ما ندعيش عليهم. انا حياتي دوكا راهي متعلقه كيما نقول لك، ما يعرفوش هما، ماهمش عايشين حياتي. انا العصافير عصفور ما عندي في الدار، خسرتهم. دوك هذه العصافير هواية، بقات لي الصحة تاعي. انا الصحة تاعي راني يومين 3 ايام برا، بعد موراها 15 يوم ولا 10 ايام في الدار بسطر كدا يقتلني كدا، راني rééducation كدا، ما نحكي لكمش. لازم à jour، لازم كدا، مازالت لي opération استر. Déjà شوفوا اني نهضر معاكم في غرفة النوم تاعي، والله دوك نوريكم الادوية. باش تشوفوا بركة. نتوما كي ترقدوا انا شوفوا كيش نرقد. عادي الناس تحط لهنا، تحط تبناش، تحط عفسه. انا شوفوا واش عندي ادويه، هادي prégabaline، عندي الترامادول، الاكيبون هذا الاكيبون كيما نقول لك رايح في المورفين. عندي هذا هاوليك مورفين، هذا تان مورفين، هذا l'équivalent تاع 4 fois morphine oxynormal. هذا باش هذا كاع الالام. نحكي لكم هكذا سما باش تشوفوا كيف، surtout الليل، الليل ليلة محمد رسول الله استراحتي هكذا. هادي اسمها رسالة للناس راهي تشفى ولا هكذا. كاين ايامات ولا غير نقدر نسوق فيهم، نشرب فيهم دواء، نضرب يومين 3 ايام نشرب دواء هكذا. حتى الدواء هذا اثر لي على القلب تاعي. راني صباح كي نوض نشرب دواء تاع القلب، نشرب دواء تاع la tension وتاع l'estomac، باش نبدا نشرب هادو الحبوب prégabaline والمورفين واسمو كذا، باش نقدر زعما نمشي نخرج، نقدر نسوق شوية ايامات. بصح نهار نجوز هذوك 10 ايام ولا 15 يوم في الدار نشرب الكيروزان ما ينحيليش السطر. والحمد لله، الحمد لله ربي كتبها لي، راني راضي بقضاء الله وقدره، وراني خير مشي ناس نعمة، الحمد لله على كل حال. قلنا خونا معاد المبادرة parce que شغل حس بيا، حس بوسمو، parce que باباه الله يرحمو كان presque عنده كيما انايا هكذا، كان يتألم ظهرو وكذا، صرات له هكذا même الاخر ربي يرحمو كذا. دار مبادرة، الناس شغل ضامنات، كانت تقول الهضر. معاد كي سقساني قال لي voilà، وريت له relevé 61 بنادم اللي بعث لي، كان فيها 14 مليون. هو زعف زعف كدا، قال لي كيفاش الناس وعدوني وكدا كدا كدا. زعف، حط منشور اسمها تاع تضامن، شغل تاع زعاف هذيك تاع واسمو كدا، ماشي تاع سيف عليكم تحطوا. انا ما نقول لكم ماشي نستنى في الاعانة تاعكم، نعطيها لكم من الاخر. انا مانيش نستنى، انا نستنى في الدعاء تاعكم، ماشي الاعانه، نستنى في الدعاء، parce que الدعاء تاعكم يهمني اكثر من الاعانه. باش نعطي انا كي يدعوا لي 20 بنادم تطلع دعوه تاع واحد فيهم تستجاب، الحمد لله. هذا ما كان بالك هذوك الايامات اللي راني نجوزهم يومين 3 ايام ملاح، بالك دعوه تاع كاش بنادم ولا دعوه تاع كاش ام بنادم، بالك شافت مع وليدها الفيديو ولا شافت عفسه ايضا. مانيش نستنى عفسه. خونا معاد كاين ناس تهجمت عليه، تهجمت عليه، ما فهمتش علاش تهجمت. كتستنى في l'occasion، تستنى في l'occasion برك تهجم عليه. الاخر مش عارف واش يقول له، الاخر يقول له يبيع العصافير، الاخر يقول له انت اعطي له بالعصافير تاعك. خاوتي العزاز ماشي هكذا، والله ما هكذا. انا ما اديتكمش، ما هضرت معاكم والو، كيما نقول لك، وما استنيت من عندكم والو. les vidéos تاوعي انا درتهم لكم في الله، في سبيل الله، ما استنيت وانا كي طحت ما كاش اللي جا رفدني باش نعطيها لكم. الناس لا تقول لكم بالك انا رفديت ولا انا واقفين معاه وكذا. انا كي طحت ما كاش اللي جا رفدني انا، parce que نهار راحت صحتي راح مالي راح كلش كاع. والناس راني نسالها دراهم فوق 100 مليون، واحد ما جا دقدق لي يقول لي سامي هاك امانتك هكذا. فوق 100 مليون واحد اللي برك فيهم رجله بعث لي 2 ملايين، وما جبتش اسماوات وما حبيتش نهضر بالاسم، parce que كان جبت الاسماوات كاين ناس اصدقاء وكاين ناس كذا يتبهدلوا يتبهدلوا. كاين ناس بالك نكوبي لهم الرزق تاعهم، ما يزيدوش يديروا فيديوهات كاع في اليوتيوب هكذا. كاين ناس كانت تضل عندي في الدار، دار واسمو دار كذا، بصح نهار طحت واحد ما جا زارني، واحد ما جا شافني. يسمى كانوا كي كان سامي الفوقا الناس كانت معايا، سما سامي محيوس شغل حاجة كبيرة في الجزائر والمغرب العربي، مربي وكذا، نوقفوا معاه نبانو معاه. الناس كان هذا تخمامهم، تخمام تاع كيما نقول لك صغير هكذا، trop صغير، تخمام تاع واحد صغير. انا كي ريح مع بنادم ريح على شخصيته، ريح مع الانسانية تاعو، ريح مع الكرم تاعو، مع اللطف تاعو، مع الاحترام تاعو، مع الرجله تاعو. ريح مع انا كنت رجله مع ناس بزاف بزاف بزاف، كنت رجله، ماشي انا نسكيكم في روحي، كنت رجله. بصح كي طحت واحد ما خرج معايا رجله. انا من هذا المنبر حكيت لكم هكا شوية على مواضيع. المبادرة اللي دارها خويا معاذ انا كنت ضدها على جال هذو الامور، كنت ضدها، ما كنتش كدا، كنت ضدها 100%، وتحتم دارها وكذا. الناس راهي كدا. اليوم طليت على ال compte، الحمد لله طلعت شوية. راهي اسمها راهي في 25 مليون، 25 مليون طلعت اليوم شويه، الحمد لله. يعطيكم الصحة جميع واحد بعث لي، والله غير ندعي لكم عن ظهري غيب. ربي يطول في عمركم، ربي ينوركم، ربي يستركم، ربي يخليكم ولادكم، يخليكم عائلة تاعكم، وكتر خيركم هكذا. والناس اللي ما قدرتش تتضامن معايا هكذا، دعاء عن ظهري غيب دنيا وما فيها. خيب لي تبعث لي مليون ولا زوج، واني نهضرها لكم من القلب، ماشي نهضرها هكذاك بركة هكذا. والناس اللي تشفى فيا ودير لي commentaires سلبيين هكذا ولا عفسه، نقول لكم يا خويا ربي يهديكم. هذا باش نقدر نقول لكم، ما ندعي لكم ما حتى عفسه هكذا. اما الصفحات كيما خويا معاذ، خويا ناصر تيفي، تنشكرو من هذا المنبر، هاوي الطيور، خويا عيسى، حسن، بزاف بزاف قائمة تاع الفيسبوك كاع. أنا شفت كاع الصفحات اللي وسمو، وغاضتني كي واحد دار منشور وكان يهضر على واحد الصفحات اللي ما داروش، زعما ما بارطاجاوش هادوك. Normal غاضتني، بصح normal ما كان حتى مشكل، ولا كاين خلاف بيناتنا. انا ما عندي خلاف مع حتى واحد، والله العلي العظيم ما عندي. انا عندي خلاف، كان عندي خلاف مع اصحاب الادويه ولا اصحاب الاكل. نهار كان ما يعجبنيش الاكل، نهار ما كانش يعجبني الحال منهم، هذا هو الخلاف. ولا الناس اللي كانت تبيع طيور مريضه ولا كذا، parce que كنت ما كنتش نعجبني، كنت مخاصمهم déjà. الهضره في السوق ولا في سمو ما نهضرش معاهم، انا ما عنديش النفاق كذا. الناس واحد هضر على الجمعيات كذا، تاع الاو تاع وسمو. خوتي العزاز، الجمعيه ما عندها حتى دور، في سمو معايا كذا، فهمتوا؟ Déjà كيما هادو الجمعيات وهادو وسمو، ما واحد ما سقسى عليا، déjà تليفون وكذا ما كان كذا، ما كان واحد ما سقسى عليا ما حتى عفسه. كان خونا فؤاد عموره، حبابنا تاع سحاوله هكذا، زوج ثلاثه اللي سقساو عليا، c'est bon. À part هادوك ما كان والو. نهار كان سامي كانوا يعيطولو تليفونات، نحضر لتما بالقيمه بالقدر، بصح دوك والو. انا ما استنيش الاعانه ماديه من عندهم باش نعطيكم من الاخر، parce que ما عندهم حتى rôle. هما ماشي جمعيه خيريه كما قال خويا معاذ، هما جمعيه تاع الطيور. هما كانوا كان داروا لي التفاته برك تاع حوسوا عليا، حوسوا كدا، هذا ما كان. لو كان داروا لي برك هاد الالتفاته، بصح من الان وصاعدا واحد يعرف فين يحط رجلو، هذا ما كان. انا تربيت مع هذا الاخر، تربيت بزاف بزاف كيما نقول لك، وعرفت بزاف امور وعرفت بزاف كدا. وكاين ناس بالك من هذا الفيديو تزيد تحقد عليا، كاين ناس بالك كدا. انا ما يهمني حتى واحد، parce que اني لاتي فيه مرضي كدا. انا كنت حاب نبرا، كانوا عندي افكار، كيما نقول لك، هاربه بزاف في علم الطيور، كنت حاب نزيد نقدمها لكم، افكار اسمها الاوروبيين ما عندهمش. ماشي انا نزكي في روحي، عندي افكار بزاف اسمها، سواء في التزاوج، سواء في التربيه، سواء في الدواء، كنت حاب نزيد نقدمها لكم. ان شاء الله ربي يطول الاعمار بارك، وربي يكتب لي الصحه نبرا، ان شاء الله ربي يكتب لي نوبيري نعاود نبرا، نعاود نوقف على حيلي. Parce que هذه كيما نقول لك معيشه تبدلت عليا، تاع نقعد يومين 3 ايام ومن بعد نقعد شهرين ولا 15 يوم هكذا كذا. Déjà انا رجعت كي برا برا نخرج برا، هاي البارح برك كسروا لي الاخر واسمو، هضروا لي هضره عيانه، وانا ما نقدر ندير والو في حومتي. سما باش تشوف كيفاش بدلت الدنيا، ما من نقدر نحاولك شغل كانوا يخافوني، دوكا رجعوا ما يخافونيش، parce que سامي ما يقدر يدير والو. وانا رجعت تغيظني عمري بزاف كي نشوف الناس تتعامل معايا هكذا، كيفاش كانت تتعامل معايا ودوك كي طحت كيفاش راهي تتعامل معايا، رجعت تغيظني عمري بزاف. وانا بشر بشر، كيما نقول لك البشر، عندي احساس، عندي قلب، عندي وسمو، مانيش حجره، مانيش كذا. شوفوا حاجه لي بيني وبين مولايا، بين ربي، هذيك حاجه واحده اخرى. ربي واش كتب لي نحمدو ونشكرو، نحمدو ونشكرو. يا لو كان راني نحبي نحمد ربي نشكرو، بصح بيني وبين العبد شغل عندي احساس، تغيظني تغيظني من الاخر. انا لخصت لكم كاع الموضوع، راني طولت عليكم، راني نشوف في الوقت راهو 15 دقيقة. نقول لكم يعطيكم الصحة، ربي يكتب لي برك العمر ونوليكم ان شاء الله. ادعوا لي برك نولي لكم فيديوهات كدا، وجميع واحد ضامن معايا يعطيه الصحة وبارك الله فيه هكذا هكذا. انا ما استنيتش مقابل كاع، انا واش درت واش كدا واش هادو الامور واش وريت لكم وكذا، ما استنيتش كاع مقابل، وهذا ما كان. والناس اللي تنافق معايا، والناس اللي راهي كيما نقول لك حاسدتني، الناس اللي راهي تكرهني، الناس اللي كيما نقول لك ضربتني بالظهر، هادوك خليها في القلب. ربي يهديكم، بصح خليها في القلب. ونعرف كل واحد، ونعرف كاع اللي وقف معايا اللي ما وقفش، على بالي واش كاين، على بالي واش راهو يدور كاع الخبايا، على بالي بكلش ما كاين. Parce que شوفوا مرضي راني نجوز في داري اكثر من واش راني نجوز برا. راني نجوز قلت لكم 10 ايام 15 يوم في الدار، يومين 3 ايام حتى 4 ايام برا. سما هذوك الوقت اللي راني نريح في الدار راني نريح في التليفون، لتي روحي بالسطر هذا اللي هو يحكمني هكذا، parce que يحكمني سطر عظيم كيما قلت لكم بالادويه وماهوش يروح. راني لتي روحي، راني نشوف واش كاين في فيسبوك، راني نشوف امور، راني نشوف كدا، كاين امور بزاف ما تعجبنيش. ونقول له كان غير راني سما بصحتي، واحد يدير فيديو، واحد يهضر، واحد يكدا، parce que انا كان ياكل لي قلبي على المربي. انا كمربي كان ياكلني قلبي على المربي، على المربي، parce que المربي الهاوي يتبع برك، مسكين يتبع برك، والله ما على بالو وين يحط رجلو هكذا هكذا. معليش ما نطولش عليكم، نقول لكم ادعوا لنا ويعطيكم الصحة جميع واحد وقف معايا، بارك الله فيه والله كتر خيره ويعطيكم الصحة والحمد لله، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.